انا كده لازم اشخبطك. انت فين يا لؤي؟ يا صفصف، هو القلم بتاعك ده مش هيخلص؟ يا ترى بيناديني تاني ليه؟ بيناديني تاني ليه؟ هو عايز من الله؟ ده انا طلعت مغني وملحن ومؤلف. اروح اشوف الواد ده عايز ايه او شخبط ولازم افهمه. ايه يا عم صفصف، عاش من شافك، بتشخبط تاني ليه؟ القوة الأساسية مالها يا صفاصف؟ مجنناني والله يا عم الحاج. الله، العيال كلها مجننانا واخدة عقلنا. ده انت عارف الواد عبد المهيمن ابن اختي، ما انت عارفه، قلب لنا العالم السفلي. هو في طفل اسمه عبد المهيمن؟ يعني انت علقت على المهيمن مش فارق معاك ان اسمي لؤي وانا عفريت؟ لا، ده القوة الأساسية في الطبيعة، درسي في العلوم والله مش عارف أحفظه. القوة الأساسية في الطبيعة هي أيوة، فكرتني يا آدم. انت ابن حلال والله، مش عارف انت بتيجي على ماشي، هساعدك تحفظه. انا سمعت مستر حاتم عامل عليها حتة اغنية في اولى تالت قالب الدنيا. هسمعها لك وحفظها لك، بس انت ادعيلي بس بالراحة احسن اتحرق بالله عليك. حبيبي وابن حبيبي، أغيثني بيها الله يسترك. الله يسترني حبيبي يا صفصف، حلوة الدعوة برضو منك على قد سن. اسمع يا معلم، القوة الأساسية في الطبيعة هي قوة الجاذبية كهرومغناطيسية. القوة النووية ضعيفة وقوية، ضعيفة وقوية، ضعيفة وقوية، ضعيفة وقوية. ضعيفة وقوية، ضعيفة وقوية، ضعيفة يا بنتي بس. قوة الجاذبية تجذب الأجسام نحو الكرة الأرضية، نحو الكرة الأرضية، نحو الكرة الأرضية، نحو الكرة الأرضية. لو مغناطيس كهربي يكون طبعا مؤقت، يحول الطاقة الكهربية إلى طاقة مغناطيسية، إلى طاقة مغناطيسية، إلى طاقة مغناطيسية، إلى طاقة مغناطيسية. النووية الضعيفة تنتج من تحلل النواة باستخدام الطبية، باستخدام الطبية، باستخدام الطبية. أما الطاقة القوية فطاقة نووية باستخدامات سلمية وقنبلة ذرية، وقنبلة ذرية، وقنبلة ذرية، وقنبلة ذرية، وقنبلة ذرية، وقنبلة ذرية. الله عليك يا لؤي، دي جامدة صح؟ أنا هفضل أكررها لحد ما أحفظها. الله، دي جامدة أوي. ما تشكرنيش انا، اشكري مستر حاتم، دي جامده. الله عليك يا مستر، والله الاغنيه جميله وتسلم ايديك وبعدين نشكر الواد عبد المهيمن والبت فجله بنت اختي اللي كانوا عمالين بيوغوشوا في الاغنيه، عملوا جو برضه، عملوا جو، وخصوصا ضعيفه وكويه يعني انا عايز ادخل عبد المهيمن ده مسابقه احسن صوت في العفاريت. اسمها ايه المسابقه دي عندكم؟
ماشي، هبقى ابعت لك بقى يا مصطفى. ذا فويس. ايوه عفاريت كيدز. ذا فويس عفاريت. احنا هنعمل برنامج حلو كده. تعال نشوف البنات بتوع اولى تالت دول وهم بيغنوها مع مستر حاتم. الله، أجمل تحية.